كم عندنا؟ عندك يا سيدي العزيز 1000 ريال. 1000 ريال. نديها العيون مالك. ايش اسمك يا عمو؟ احمد ايش لي؟ ها؟ ايش تعمل لي؟ قل لي ايش اسمك طيب؟ احمد غيلان السلطه. احمد غيلان الزرقة. شوف، انا الموقع ادناه متدين المديو. ايوه. امام بيت المديو. بيت المديون. ايوه. بس لا معروفة. يعني كلنا يعني ناس بيت المديون، يعني عايشين على السلف. عندي بذمتي للاخ احمد غيلان الزرقة. مبلغ قدره كم قلت؟ 1000 ريال. 1000 ريال. 1000 ريال فقط. شوف، شكتب فقط على مد لا يزيد ولا ينقص، فقط لا غير. وذلك مقابل ايجار عشة رقم 11. عشة رقم 11، وسيتم السداد حال الفرج ان شاء الله. حال الفرج. ايوه. وهذا توقيعي. فامسك لا يضيع عن السندات، عاد احنا على يوم. هذا اين يشتري السند؟ هذا سند بحقك. اين يشتري؟ قل لي اين يشتري هذا السند، باي بنك؟ مش يشتري، هذا ضمان لحقك. ضمان لحقي باي ليل؟ يعني اذا تاخرت عليك بالكثير سنه. سنه. ايوه. ها، المرأة تولد على سنة، وانت عدي لي سنة مدة سنة تدخل عشتي وتمشي وتدي لي سند. طيب انا ما شنكرك. إيه، انا ما تنكري، ما علبة السند انا. هذا ضمان بحقك. انا ادفع ايجارات، ادفع ضرائب، ادفع ايجار عمال، ايش الكلام هذا؟ ادي لي سند، ايش اعمل بالورقة؟ طيب ليش بتصيح؟ الشيء ايجار يا حبيبي، هذه الورقة قل لها واشرب معها، الشيء زلط. زلط، الشيء زلط. صلت على رسول الله. عليه الصلاة والسلام، الشيء زلط بنقول لك. طيب لحظة، ليش بتصيح يا أخي؟ قل يا الله رضاك، اليوم جمعة، عاد ما في راسك. تدخل العشاء وحاضر ومرحبا وأخلاق وأدب، وبناء أجد عن لي سند. أنا شكلي ليش شكلي أنا؟ شكلك مؤدب مهندم، وشكلك لابس وبالشنطة وبالذا، لكن صورتك كأنك ما هو شوف، لا تغلط. أي، لا تغلط. حقي أقلع عينك. فيها قلع عين، ما معك إلا السند. سندك خليه لك. طيب لا تمد يدك، أنا أكلمك. أنا أكلمك بكل أدب، كلمني بكل أدب. أنت بيت الدين. أنا من بيت المديو. بيت المديو. أيوة. وأنا من بيت الذي لا يسلف حد. كلمني ما تجي تقول لي. طيب ذا الحين بيت المديو. طيب ذا ما قد سمع لا بيت مدين ولا بنت حد. اجي لي بطيبه وحلا اقول لك تفضل يا حبيبي. ذا الحين انا ما بش معي والله، ما لو تندشني هكذا. يا اخي شكلك ان معك زلط، شكلك انك انسان راقي. النظارة فوق الا ب 50,000 مالك. النظارة والله ما تخلص، لو تطلع بخيط والله تنزل بشعرك. ما اشتريت. انا ولا والله لا ارجع لك، فهم. يا اخي كيف عطيك؟ ليش تضحك معنا؟ انا اكلمك صدق. اخي السي زلطينا لو سمحت. والله لا ارجع لك، اقول لك. والله لو تقول لي ترجع لي، تقول لي بعد سنه تعمل سنه لمن؟ اي بنك هذا؟ بنك بيت المديو. ما اعرفش مديو. اقول لك بيت ما سلمش. هم. اقول لك والله لا ارجع لك. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بنقول لك علي التزامات يا عم، الله يرضى عليك. خذ الحين شوف. صورتك سارق. هكذا. شوف بدأنا بالغلط، اقسم بالله ما دحين ما قسما بالله ما بدي خطوه من هنا. صلي على رسول الله. طيب صلي على رسول الله. صلي على رسول الله. بطلوا عاد طيب ما اشياء انا. طيب تدور لك بلا. طيب سير بيت يعني تدوره في اي بقعه، يعني ما فيش عندنا في الحديده، الحديده ما فيش. قال انك سارق. يعني قلدك الله، نتقاتل. قلدني الله ولا قلبني الله؟ اسمعني. نتقاتل انا وانت على مدى 1000 ريال. ما نتقاتلش، جيلي بطيبه، جيبي بحلال، عمل اعمل لي سنه لمده سنه، ايش معك؟ معي الوالده انا، ما معيش ولاد انا، عمالك على 9 اشهر وانت عاد تولد لي على سنه و3 اشهر. لا تغلط، شوف لا تخش تولد، لا تخش تولد، خلاص. انا والله لا ارجع. طيب تعال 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 تعال. طيب تعال، صلي على رسول الله. اللهم صل على رسول الله. على رسول الله. والله لا ارجع لك، وعهد الله لا ارجع لك. ترجع لي ولا ما ترجع ليش؟ الشجرة يا اخي، لانك تضحك علي انت. ما ضحكتش عليك يا اخي. طيب من هنا ومن هنا الصبح تمكنني حالا اعديها، كيف تجي تقول لي؟ لا بعدها ادي لك ورقة سند. ايش الكلام هذا؟ طيب. تعلموا تربوا وكونوا تربوا. مربى، لا تغلط، لا تغلط، لا تغلط. اسمح لي. لا تغلط. شوف. لا تغلط. اسمح اليوم، قول يا الله رباك. لا تغلط، لا تغلط. اقوم اسلحبك العام على هذا المنتجع. عادك عاد حبي. اسمع اليوم. مش معك الا السنة أقول لك بخير. اسمح اليوم. لحظة، طيب، لحظة لحظة، أصل الحارس. أنا ادي الألف، أنا ادي الألف، ادي الألف من العيون. أنت كنت ضيفنا في برنامج الكاميرا الخفية كذا كذا. طول.